जो फारिग होने वाली बच्चियां हैं उनसे मेरी गुजारिश है कि एक बच्ची बुखारी शरीफ की जो आखिरी हदीस है वो पढ़े। इबारत बच्चों से गुजारिश है कि जो फारिग होने वाली है उनमें से कोई एक बच्ची बुखारी शरीफ की जो आखिरी हदीस है वो पढ़े। والصلاة والسلام على رسولك الكريم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد باب قول الله يوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن وقال مجاهد القسطاس والعدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر وبه قال حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن أمارة بن قعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم صدق الله العظيم